السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. شلونكم شباب؟ ان شاء الله بخير. وياكم مصطفى من قناة Game Station. اليوم جايب لكم اول حلقة من سلسلة top 5. اليوم اول حلقة اكثر 5 YouTuber مشهورين باليوتيوب العراقي او العالمي. طبعا هاي التصويت مو من عندي او يعني مو عدد مشتركين او شيء، انما انا شاركت تصويت بالجروبات وقلت يا هي اكثر قنوات مشهورة او اكثر اشخاص مشهورين باليوتيوب العراقي. فيلا بسم الله. وعندنا بالمركز الخامس قناة واسط Gamer أبو الحسن السلطاني اللي يمتلك مشتركين 1172. وعندنا بالمركز الرابع قناة BA Gamer أو أحمد أديب اللي يمتلك 7517 مشترك. وعندنا بالمرتب الثالث قناة أمين حسين Idol Station اللي يمتلك 49079 مشترك. وعندنا بالمركز الثاني قناة Dragon دراك 2011 علي أبو عطوان اللي يمتلك 11267 مشترك. وأخير شيء اللي هو المرتبة الأولى قناة علي المرجاني اللي يمتلك 28794 مشترك. ولهنا وصلنا لآخر الحلقة. لا تنسون اللايك والاشتراك، ومع السلامة.